السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دائما كنشكر البنات اللي كيتواصلوا معايا في les commentaires، كنشكركم بزاف بزاف، وما تنساونيش من اللايكات ومن تفعيل الجرس. اذا نبداو على بركة الله. البنت البيضاء، نشوفوا اشنو كاين في هاد التخريجه ولا الفال. اعوذ بالله باش الترجم. انا كندير البنت البيضاء كنديرها بلا شريك، واللي في طريقه راه كيجي. الله، الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله العظيم أنا قبل ما نبدا الفعل، وهو خصكم تعرفوا بأن هاد الأيام هي صعيبة شوية، ربما يكون عندك تأخيرات، ربما تكون عكوسات، ربما كيكون وقف المال، ربما في كوارث طبيعية، ربما عادي. والله ما غتفك إلا أواخر شهر 8، 21، 22 شهر 8. سيري على جنب الحيط. إذا كان عندك شيء حاولي تعاملي بالهدوء وما يكون انتقام، ما يكون تفاعل. حاولي تمشي بالهدوء هاد الأيام. يا هاد الأيام شوية صعيبة، ولاحظوا بأن كل شيء اللي غيتصنت الفعل غادي يحس بأن هاد الأيام واقفة، حتى في المال كاين وقف، حتى في المال. البنت البيضاء كنشوف قلبك على العتبة، طيحة في طريقك هاد السيدة السمراء. كاينة طاقة روحانية باقي ما عرفتش، لأن كاينة طاقة روحانية. ربما هاد الإنسان اللي غتصنت هاد الفعل ممكن عندك روحانيات، أو اللي تتي كتعملي الطاروت، قلبك على نصر. المهم حيت كنشوف كاينة روحانيات وكتفكري في عريض الكتاف وقلبك على الطريق وتغيير عتبة. الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. البنت البيضاء كنشوف عندك هاد السيدة الرقيق في طريقك، وانت قلبك على فرحة، وكاين واحد بيض حيزك وانت كتشوفي ليه بالغيار، هو كيفكر فيك، هاد البيض كيفكر فيك وقلبه على الزار معاك، لكن انت كتشوفي ليه بالغيار على قبال الفلوس، شي حاجة مادية، وقلبك على هضرة وكلام، وقلبك على تبدا العتبة ومغيرة وطالبة الله، ولكن هاد الابيض راه كيما حاملاش او داير لك شي حاجة. المهم قلبك مقبوط من جهته، وانت كتفكري في العتبة وقلبك على الزهر، وقلبك على حاجة جديدة أو شيء جديد باغا تدخليه للعتبة، وكتفكري في وجهه وتقلع على قلبك وقلبك على مدينة عريضة وكتخمي في فلوس. واش غنقول لك؟ كنشوف الطاقة ديال 9 كاينة عندك. يمكن عندك مشاكل من صغرك، وقال ملي كانت عندك 9 سنين، او لا عندك شي حاجة مريتي بها وانت عندك 9 سنين، او شي امر عنده علاقة بهذا الرقم 9. ربما تحملتي المسؤولية عندك 9 سنين او لا، المهم شي حاجة كتخص هاد الرقم. ولكن كنشوفك كتعيشي مشاعر حب، مشاعر تفكير، كيفاش كانت الامور عندك. المهم عايشه واحد المشاعر، ربما كتسمع الموسيقى، ربما المهم في هاد الجانب. وعندك هدف، رغم انك نشوف الامور كتمشي بشوية بشوية بطيئه. وقلبك حاس بالامان، رغم ان الناس كتشوفك انتي بحر، ما عارفاش الناس مندهشه من جهتك. ومع ربما انتي زهريه، لان لا كنتي زهريه كيكونوا الاخوان ديالك كيحسدوك، يعني جاني حسد من طرف الاخوان ديالك. والناس باغا تعرفك شنو ديري، وانتي دايرة شي حاجة في السر، شي عمل، شي حاجة كتخدميها في السر. الله، لا اله الا الله محمد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتفكري في راسك وكتخمي في السفر، وغادا تزهري على هذا السفر او لا رحيل او لا انتقال او لا تغيير. المهم غادا تفرحي. كتشوف لك هاد السمرة انت ملفتي عليها، الابيض راه طايح في طريقك وانت كتفكري فيه، ولكن هاد السيدة راه حاسداك على هاد الابيض، وكتكون معاها مرا كبيرة من دمها، ختها امها بحال هكا. وهاد الابيض راه طايح في طريقك بقلبه بكلشي اللي طايح في طريقك، رغم تكيني هكذا وقلبك على الزهر، وغادا تكون فرحه مع هاد السيد الابيض، وانتي قلبك على الفلوس وطالبه الله ومازال اختي رزق غادي يجيك ان شاء الله. كتفكري فلوس، كتفكري في العتبة، كتفكري في تغيير، وهاد الابيض اختي راه طاح في طريقك وبفلوس ان شاء الله، ومازال خير غيدخل على الطريق ديالك. ولكن ردي بالك من الحسد، لان كنشوف هاد الزرقاء حاسداك وعندها امراة كبيرة، ربما امها، ربما شي وحده كبيرة في السن، هي اختها هي امها، شي وحده كتكون معاها. اش غنقول لك، انت من هذاك النوع اللي مشمر، يعني اش غنقول لك، كتخدمي بواحد الجدية ولا انت العمل كتنضي ليه بواحد الاجتهاد وبواحد القوة، رغم انك انت راه هادشي كتخدمي وكديري، ولكن الناس راه ما كتشوفش الاعمال ديالك. تلقاي واحد يلا قال بسم الله كياخذ هو احسن من ديالك، احسن منك انت، وهذا هو داخل في داكشي ديال الزهريه. هذاك الشيء علاش قلت لك انت راه زهريه. وكاينين الناس كتبغي تاذيك، رغم انك انت كتخدمي وكتابري وكتجري بحال شي حمار كتجري، ولكن بدون جدوى. وعندك 3 الاشخاص ردي بالك منهم، باغيين يدمروك. الله. هما راه كيبينوا بانهم كيبغيوك، كيبينوا بانهم مزيانين، ولكن ردي بالك. التليفون تا هو ظلم، ما عرفت مالو. ردي بالك. وغادي ربي يعوضك ان شاء الله. وحاولي ديري شي صدقه، راك كنتي ناوياها ديريها. الصدقة سبحان الله، انت ملي كيصدق يعني راه حتى الخير كيتضاعف عنده. قلبك على ورقة كتبه وكتخمي في بيت الفراش. قلبك على طريق، قلبك على بيت الفراش، وكتخمي في المدينة العريضة وطيح في طريقك. هذا عريض الكتاف معجون اللون وحيزك، ولكن الابيض اختي، الابيض راه باغيك، وغادي يكون جمع بينك وبينه، وغادي يكون لقاء بينك وبينه. واخا لا كاين غيار بيناتكم ولا نكد، راه كاين الا كانت شي علاقة منفصلة راه كاين رجوع. الا هاد الانسان باغي راه غادي يكون معاه الخير. المهم هو كيشوف لك بقلبه بكلشي، ولكن كاين الحسد من جهة هاد الزرقاء، راه حاسدك على طريق هاد الابيض. هو كنشوفو ناكد وقلبه مغير وقلبه على الزار وباكي عليك بالدموع، وكيشوف وباغي يجمع معاك وباغيك، قلبه على طريقك. وانتي قلبك على فراج، يعني كاينه فرحه وغادي يكون عندك واحد الفراج. وقلت لك ديري صدقه وربي غادي يجازيك وغيجيك بالاضعاف ان شاء الله. ديري صدقه راه واقفة لك، غادي يكون عندك فيها خير. كاين واحد الشخص نقول لك عنده 40 عام، نقول لك عنده 39 عام، نقول لك انت عندك 40 او 39، الله اعلم. المهم الطاقة ديال هاد السن عندكم، يا اما انت يا اما هو. وكاين شخص لابس نظاره والراس ديالو من القدام كنشوفو شوية كبير. هاد الانسان كنشوفو طايح في طريقك. وانتي مقبولة. مقبولة، وكنشوف عندك شي تغيير، غيكون عندك شي تغيير، ربما ديري تجميل، ربما ديري ريجيم، ربما شي حاجة كتخص الشكل ديالك. رغم ان كنشوف البيت ديالك، شنو نقول لك، هاملاه البيت ديالك، بحال نقول لك شي la valise مجموعين فيها حوايج ما كتسوسيهاش، شي حاجة. المهم كنشوف شي حاجة مكلكمه، يا اما اتات يا اما حوايج يا اما شي حاجة في البيت ديالك. وغادي يكونوا فلوس غيجيوك، ولكن ما غيجيوش دقه واحدة، لان كنشوف عندك جوج دفعات. وغيجيك رزق، وربما غيجيك رزق بالدولار. غادي يجيك رزق ان شاء الله. وكاينين ناس تابعينك في العمل ديالك، وعندك سحر. وسيري شدي الطاقة ديالك في البحر. هذا الوقت ديال الصهد حاولي تمشي للبحر. رغم انا كنشوفك انتي كتلفتي على البشر كامل، كتبغي تجلسي بوحدك، كتبغي تهضري مع نفسك، وعندك الامان. ولكن هذا الانسان كنشوفو قريب منك وقلبه على طريقك، وغادي يكون فرج. غادي يكون فرج، وان شاء الله غتفتح لك الابواب باذن الله. الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. كاين دعرت الكتاب في طريقك، كنقول لك انتي كديري الطاروج او لا عندك روحانيات وقلبك على فلوس. قلبك على الطريق وطالب الله، كتخمي في الفلوس، مازال رزق غادي يجيك ان شاء الله. سمعتي؟ رزق غادي يجيك، شوفي غادي يجيك رزق ان شاء الله. قلبك على الوجه جديد وكتفكري في تريكه، يا اما عندك وليدات كتفكري لهم، يا اما ما عندكش وليدات باغا تريكه، وانتي قلبك ناكد ومغيره وطحت ناري. ردي بالك من السمراء، راه كتدخل البيت ديالك اولا باغا تجي عندك اولا كتعمر معاك. المهم ردي بالك منها، راه كتحسدك وانتي قلبك على الطريق ومغيره، كتخمي في الزهر وبيت فراش. قلبك دم، قلبك على فلوس، كتخمي في الحاجات الثقيلة. قلبك على ورقة كتبوا الفلوس، كتخمي في الهضرة وكلام، قلبك ناكد، قلبك على الفرح. قلبك على الزهر، كتخمي في هاد البيضة، وقلبك على بيت الفراش، وغادي يكون عندك سفر بالزهر، غادي يكون عندك شي سفر، شي مدينة عريضة ولا سفر ولا تغيير، مهم بحال هكا. كتخمي في الحاجات الثقيلة وقلبك على شي وراق، شي وراق كتخص الدولة، تخص المحكمة ولا داكشي، مقلقة عليهم، مازال غتزهري عليهم ان شاء الله. قلبك على مدينة عريضة، وقلبك على العتبة، على ثلاث وقات، والبيض طاح في طريقك، وقلبك على وجه جديد والطريق والنصر. قلبك على الطريق والفلوس. انا كنشوف جوج الناس غتسمعي اخبارهم انهم معاركين، انهم عندهم شي مشاكل بيناتهم، غتسمعيهم، لكن من بعد غادي يصير فرح عندهم. عندك هذيك الزرقاء وعندك وحده كتكون معاهم غليظة قصيرة بيضة، وكاينه مرا كبيرة، هادو راه ثلاثية ردي بالك منهم. ها هي كاينه مرا كبيرة وكاينه وحده زرقاء وكاينه وحده عريضة كتاف، يا اما خواتات يا اما صحابات يا اما شي حاجة، ردي بالك منهم. وهادشي كله على قبل الفلوس، كيديروا سحر، كيديروا شي حاجة، خلي بالك منهم. اذا هذا هو الفال ديال البنت البيضاء. ما تنسونيش من اللايكات ومن تفعيل الجرس وبارطاجيو les vidéos ديالي، ومح عليكم كاملين.